السلام عليكم، مرحبا بكم معنا هنا toujours في صفحة أثاث الثقة. أثاث الثقة كما عودتكم proposينا لكم وقلنا لكم باللي راح يكون عندكم جديد، وجديد هو راح نديرو لكم plusieurs chambres بسومه معقوله، حاب يقول بال promotion. أثاث الثقة خمت عليكم، قالت بمناسبة عيد الاضحى وان شاء الله يجوز عليكم بالصحة والهنا ويرفع عليكم الوباء. خمت عليكم وقالت لكم باللي قاع تفرحوا، باللي عنده باللي ما عندوش. أثاث الثقة تخمم على العائلة الكبيرة، هما انتوما اللي راكم toujours المتابعين الاوفياء، اللي راكم toujours m'abonnين معانا بال j'aime وم'abonnين معانا ب les commentaires، وكثر خيرهم اللي هضروا لنا واللي قالوا لنا اللي رانا نتبعوا فيهم. ماذا بكم انتوما زيدوا توافدوا علينا، زيدوا ماذا بكم تكونوا حاضرين عندنا، ما تكونوش حاضرين غير في التصاور ولا في les vidéos. ماذا بكم تجوا تحضروا عندنا مش تعرفوا باللي أثاث الثقة، أثاث الثقة باتم معنى الكلمة، وتخدم 24 ساعة على 24 ساعه، 7 ايام على 7 ايام. تبعني اليوم راح نوري لك la chambre mixte bois rouge première حاجة ما شاء الله. هذه خدمناها لكم في l'acajou. La chambre هذه la couleur différente كاع على les chambres، هذه la couleur ما شاء الله. عاودنا ولينا كيما نقولوا ال style القديم بصح بعقلية جديدة، درناها mixte. La finition ما شاء الله، هاي لك bois rouge والسومه كيما نقولوا حنايا بالعلميه طرية، حاب يقول باطل يا مواطن اشري. هاي ليك la finition تاعها فيها من toujours قلنا لكم باب وباب coulissant، وعندكم باب هنا ouvrant تاع باللوح كاع bois. La finition ما شاء الله، هاي la finition تاعها خدمناها لكم بالتاج لهنايا، درنا لكم modification. عندكم les tables de nuit تاعها ما شاء الله toujours رايه coulissante، حاجة حاب يقول glissante، ماشي كيما يقولوا تاع بكري ولا هاي كي نقولوا حنا رايه glissante، ماشي هي يفهم المتابع الوفي تاعنا. هاي رايه glissante، حاب يقول حاجة خفيفة، العب خفيف. أثاث الثقة كيما عودتكم قلنا لكم راح نديرو لكم plusieurs سومه، plusieurs كيما يقولوا plusieurs chambres. هذه ال chambre هذه درناها بسومه معقولة، وكانت بسومه تاع promotion ب 10 ملايين و800. صور لي لهنا باش يعرف المشاهد الكريم. ال promotion هو اللي درناه اننا راح نرجعوها ب 9 ملايين و800 طلبا لكم انتم اللي demandيتو، قلتوا لنا زيدوا عاونوا الزوالي مع عيد الاضحى، زيدوا عاونونا حنايا اللي خاوتكم ورانا متابعين اوفياء. حنا ثاني ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعكم. كما قلنا لكم خاوتنا، هذه la deuxième couleur تاع la chambre mixte، كما ورينا لكم mixte في l'acajou، هذه deuxième couleur تاعها في ال marron chocolat. Toujours السومه تاعها كما قلنا لكم كانت ب 10 ملايين و800. هاي لك chambre même pas مازال ما درناش باني، جبناها جديدة، جبناها كما يقول لك تلبية اللي طالب بكم. انتم قلتوا لنا نحوسوا وحده شوية foncé وحده شوية كلير، حنا رانا هنا باش نخدموكم، حنا رانا هنا باش نفرحوا بكم. La chambre هذه la finition تاعها ما شاء الله، هاي la finition la chambre mixte هذه حنا سميناها mixte parce que فيها porte ouvrante و porte coulissante وكاع bois rouge ما شاء الله، كاع لوح هذه اللي يشري بها يفرح. قلنا لكم 10 ملايين و800، دوكا راه remise تاع هذا العيد الاضحى راهي ب 9 ملايين و800. حنا رانا هنايا واش راح نقول لكم، toujours زيدوا نوريكم une autre chambre. La chambre dorée toujours راهي في البرومو، راهي زاد دخلت une autre quantité، toujours مازلنا في البرومو. حاجة ما شاء الله، حاجة كيما يقول لك spéciale، حاجة كيما يقول لك moderne، moderne بزاف. تشعل بلاد لهنا في الباب ديالها، حاجة مخدومة بال bois rouge. كثر خيره كما يقول لك اخ اسامة على ال chambre، على المجهودات اللي راه يقوم بها على جات باش يوصلنا la quantité تاع la chambre هذه اللي راهي محبوبه ومطلوبه، مطلوبه بزاف من عند الغاشي. شو la finition تاعها في دارك تفرح. 10 ملايين و800، 10 ملايين و800. اسمع مليح، marquer في ورقة، marquer في ورقة 10 ملايين و800 dorée، حاجة ما شاء الله. زاج تاعها في ال fumé هنايا زاجه complet. هاي la finition تاعها ما شاء الله، تقول لك تشري في l'importation. درنا لها ثاني toujours واسمها les tables de nuit تاعها coulissantes، حاجة ما شاء الله في ال glissant. Capitonnage تاعها في ال anti-tache في الباولو، la coiffeuse ديالها دوك نوصلوا ليها. هاني راح نزيد ندير لكم مفاجاة اللي كما يقولوا الناس راهي تحوس بزاف على le bois hêtre الزان، حنا نقولوا له باللغة العربية هو le bois hêtre. Le bois hêtre هذه ال chambre هذه بعد ما كانت 17 مليون و800 رانا رجعناها لكم 15 مليون و800. Le bois hêtre حاب يقول تعيش بها ابي ما شاء الله، حاجة la finition ما شاء الله. انا ما تشريش تاع 20 مليون و17 مليون و18 مليون، 15 مليون 800 قيمة تاع ال bois rouge، تشريها عندي بالسومه تاع ال bois rouge. هيا زيد جماعة، كيما يقولوا حنا رانا toujours في الخدمه، رانا معاكم، جبنا لكم حاجة في ما شاء الله، حاجة كيما يقول لك la haute gamme، la haute gamme. هذه la chambre importation، le vrai importation. هذه la chambre مامبورتيا، ال chambre هذه كانت دير 25 مليون، دوكا راهي مفاجاه، مفاجاة الموسم، مفاجاة العيد الكبير. هذايا ال chambre هذه راهي ب 17 مليون و500، 17 مليون و500. كي نقول لك انا ال chambre تاع l'importation ب 17 مليون و500، انت تحيا تقول هذا خلاص راه فات، كيما يقول لك المجهود تاعو راه فات، خرق للعاده، هرب للعادة تاعو. chambre حاجة ما شاء الله، la finition، كي نقول لك la finition ما شاء الله، حاجة ما شاء الله. ديكور عندك هنا dressing وين يعلق الراجل، dressing هنايا ثاني عندك منها كاع طاجيرات، شو la finition تاعها ما شاء الله. dressing هنايا ثاني وين تعلق المراة، طاجيرات وين تعلق القش، style importation. هنا تعيش كما يقول لك، تعيش معيشة تاع لهيه ماشي تاع هنا، تعيش معنا معيشة كما يقول لك تاع لهيه. دوك نوريكم la coiffeuse ديالها، la coiffeuse تاعها تاع la chambre beige. زيد وري لي la chambre beige من هنا ودور la coiffeuse ديالها. ها la chambre beige هذه، ها la coiffeuse ديالها، ها la coiffeuse ديالها، ها la finition toujours راهي glissante. ها la finition ما شاء الله، شوف كيف خدموها la finition décor ما شاء الله، toujours ب 17 مليون و500 toujours. هاي la coiffeuse تاع الدورة ما شاء الله، صور لي شو les côtés تاعها، toujours راهي glissante، la finition ما شاء الله. شو la finition الداخل، صورت شو الداخل. كيما قلنا لكم marqué عندك هذه la chambre واسمها toujours la chambre la gazelle. la gazelle سميناهم كيما يقول لك على اللي جات les pieds تاعها la gazelle. la finition تاعها c'est l'importation، حاجة ما شاء الله، هاي bien finie، هاي la finition تاعها، هاي la finition تاعها. ال chambre هذه كانت ب 14 مليون و800 وحدها، ولات ب 11 مليون و800. هذا الثقة باش تثيق روحها مع ال client، راه يدخل لكم. اروح منا باش تشوف la coiffeuse ديالها، اروح منا باش تشوف la coiffeuse ديالها. هذا الثقة باش toujours باش تثيق روحها مع ال client، راهي تخمم عليكم، راهي toujours ندير لكم les remises بمناسبة عيد الاضحى. حنا كل موسم، كل مواسم رانا معاكم نوري لكم غير جديد. la finition تاعها ما شاء الله، هاي لك la finition toujours كيما قلنا لكم اسمها la gazelle، على جات les pieds، les pieds gazelle. وكما عودناكم حاجة toujours راهي glissante، la finition تاعها ما شاء الله. نوري لكم toujours la chambre trône، la chambre trône هذه راهي دايرة succès، كثر خيرهم ومبروك على اللي داوها وفرحوا بها واتصلوا بينا وقالوا لنا ما شاء الله الله يبارك. حنا ان شاء الله انتم قد ما تزيدوا تشكرونا حنا نقولوا الشكر لله، حنا نكونوا غير لا سبه باش حنايا نفرحوا بكم وانتم تفرحوا بينا. la chambre trône هذه 13 مليون و800 وحدها، بال pack تاعها 16 مليون و800. انا فهمناكم 13 مليون و800. نتحداك واحد هنا في ولاية تيبازا يبيع لك chambre كيما هذه ب 13 مليون و800. ها la finition تاعها، عندك les tables de nuit تاعها يشعلوا بال LED bleu، يشعلوا كيما هنايا. هاي ليك، هاي la coiffeuse ديالها شعل toujours هنا بال LED. وعندنا المتابعين تاعنا واللي داوها بالبركة عليهم. la façade تاعها هذه فيها trois façades، عندك façade هنا وفي l'avant في côté مني، وال table de nuit تاعها فيها deux façades. صور لي deux façades، خدمناها له deux façades. زيدوا تابعوني الطابق الاول، راه كاينه مفاجات. كما قلنا لكم راكم معنا هنا في الطابق الاول. الطابق الاول هذا كما عودناكم راه كاين فيه غير جديد، جديد هو في ال promotion toujours. تبعني تشوف ال chambre هذه تاع l'importation، هذه chambre spéciale ذيق، اللي عنده ذيق رانا جبنا لكم ال chambre هذه راهي بسومه كما يقولوا magnifique، سومه طرية. ال chambre هذه la finition تاعها ما شاء الله، راكم تشوفوا l'importation، ورينا لكم la chambre تاع 17 مليون و500، هذه ب 15 مليون و800. اسمع مليح وزيد marqué عندك. ال chambre هذه ب 15 مليون 800، فيها 2 متر، فيها 2 متر 10. اللي عنده الذيق ال chambre تاع 3 متر على 3 متر، ال chambre هذه تساعدو وبسومه طرية. قلنا لكم بمناسبة عيد الاضحى ال chambre هذه ب 15 مليون و800، حاجة ما شاء الله. زيد نوريكم انا طر ال chambre هذه، la coiffeuse ديالها تشعل بال LED ابي باك تطفى، حاجة ما شاء الله. هاي la finition. ها la finition شعلوا تطفى هنايا بال LED، toujours هذا ثاني فيها ال LED. ها la finition تاعها، وعندها هنايا السرير تاعها coffré d'origine، يجي intégré، sommier تاعها يجي coffré. ها la finition تاعها، sommier تاعها coffré. شو كيفاش استفنا بالعاني هادو دوزان باش نوري لكم باللي ال sommier هذا تقدر تخبي فيه plusieurs، كيما يقول لكم plusieurs choses. حاب يقول couverture، دراوات، n'importe حاجة تقدر تخبيها. la finition ما شاء الله. هذه ال chambre راهي ب 15 مليون 800 في محلات الثقه. ال chambre اللي تشريها ب 20 مليون حنا تشريها عندنا بسومه طريه. زيد تبعني، زيد نوريكم la chambre الاخرى هذه اللي راح ن proposer لكم وراح يكون جديد. تبعونا، toujours يكون جديد. ال chambre هذه كما يقولوا كمثله وكذلك. هذه ال chambre 15 مليون 800، شانيل، حاجة ما شاء الله. راك تشري حاجة تاع l'importation. la finition تاعها الله يبارك ما شاء الله. ها la finition تاعها، style. هذه ال chambre تركيه حره، حاب يقول made in Turkey، مصنوعة في تركيا. هذه ال chambre m'importée spécial ليكم. واش راح نقول لكم؟ هذا الثقة كيما عودتكم تفرح بكم مع العيد، تفرح بعيدكم مع الصغير ولا مع عيد الكبير. صاروا فيها امام، انتم تجوا لعندنا، حنا نجوا لعندكم. اتصلوا بينا، abonnez معايا، شاركونا بزاف. كاين بزاف صحابكم ولا famille مازال ما شافوش، وصلوا لهم انتم ال message باللي هذا الثقه. وانا الحاجة اللي تفرحني بزاف انه كي يدخل ال client عندي يقول لي ما شاء الله الناس راهي بركت لنا، وراهي كيما يقول لك المصداقيه. حاب يقول المصداقية في العمل، الاتقان في العمل، حاب يقول المصداقية في الكلام، المصداقية كما يقول في الاستقبال. سلام.